السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير متابعينا في كل مكان، أينما كنتم، أينما تواجدتم. نديرو بكم دورة في المحل، راه عندنا وقت ما درناش live، نوروكم واش راه كاين واش ما كانش. مرحبا بالجميع متابعينا في كل مكان، داخل الوطن وخارج الوطن. محبي ثلاث قطاع، محبي الحجاب الشرعي، محبي الستارات. وين المحل؟ المحل هذا راه في عين، هذا في سور الغزلان مقابل la foire، وعندنا محل في عين بسام في الزمالة، وعندنا توصيل لجميع الولايات. السلام عليكم اخي محمد، هل حجاب الربطة متوفر في البرادة مع الإصدار تاعو؟ الاخت مونيا، العشية ان شاء الله باذن الله، العشية باذن الله نحطو لكم موديل شباب بالبزاف. L'essentiel ال modèle اللي تحوسي عليه راه كاين في البراده وكاين في ال froissé. انت حبيتي هكذا اسدال، الاسدال مع واسمو مع الحجاب. هذا راه في البراده، ولا شي ان شاء الله باذن الله نحط لكم موديل شباب، موديل شباب ورخيص. العشية باذن الله نحط لكم موديل شباب ورخيص. كاين هذا، الله يسلمك، بارك الله فيك. و les couleurs راه فيه، الله يبارك فيه، ال bleu فيه، الموف، كل موديل راه فيه les couleurs تاعو، كل modèle les couleurs تاعو. هذا في القماش froissé، وكاين في القماش براده، كاين في البراده. La finition تاعو الله يبارك ما شاء الله عليه. موديل هدى، هاوليك حجاب. الفير هذا ال grenat هذا 450 يدير، وكاين بطبقه وكاين بطبقتين. كاين اللي يحب تاع طبقه، كاين اللي يحب يدير تاع زوج. كيما ال vert هذا جاي في البراده، وال grenat جاي في ال froissé. والعشيه ان شاء الله باذن الله نحط لكم deux modèles، ماشي deux modèles، هو موديل واحد فيه زوج طبقات مع الاسدال، حجاب شرعي مع الاسدال تاعو. Mais ال prix يكون الله يبارك، ال prix شباب، même les couleurs فيه الله يبارك. الحجابات عندي وحدهم، عندي وحدهم. مثلا كاين كيما هذا حجاب شرعي رانا حاطينه 200,000، 200,000، 2000 دينار جزائري. و les couleurs راه فيه الله يبارك، les couleurs راه فيه ما شاء الله، فيه 14 لون. اخي كي نحب انا موديل جبتهم هذو ايامات، نحوس نشري في juillet، يعني نلقى الموديل ان شاء الله. احنا رانا كل يوم نجيبو جديد ان شاء الله باذن الله، كل يوم جديد. العشية ان شاء الله باذن الله نحط لكم موديل جديد، موديل تقوى نشوفو. D'accord، دوك نوري لك تشوفي. وعليكم السلام، مرحبا بالجميع. بارطاجوا لنا ال live هذا فضلا وليس امر، الله يحفظكم ان شاء الله لتعم الفائدة باش يشوفوه اكبر عدد من الزبائن. داك نوريكم موديل تقوى، ما كاينش مشكل. L'essentiel البضاعة راهي كاينه، البضاعة راهي كاينه بقوة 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 بقوة. Bon عندنا deux modèles، عندنا موديل احلام وموديل تقوى. موديل احلام جاي في ال simple، جاي في ال simple. دقيقة برك، ساعفونا بك، رانا نصورو بيد ونوريكم بيد. اي والله. هايك موديل احلام وموديل تقوى. موديل احلام 380 وموديل تقوى. 300 mille. La finition كالعادة نوريكم la finition، الله يبارك عليها. شوفوا ما شاء الله، هاي ديك la finition في اليدين، يعني ما شاء الله من ناحية la finition القماش شنو ما تخافوش، راه قريب يخلص الموديل هذا. مليك المحل هذا راه جاي في سور الغزلان مقابل la foire ولاية البويره، وعندنا محل في عين بسام في الزماله. من فضلك اخي توصيل برج بوعريريج. برج بوعريريج 40 للمكتب تاع ياليدين، احنا متعاقدين مع شركة توصيل ياليدين، تخلصي 40. طريقه الدفع تكون في ال CCP، حنايا نتعاملوا بال CCP، نتعاملوا بال CCP. حنايا رانا نوروا الموديل مليح في la vidéo، نعاودوه في les photos ونشرحوا الموديل مليح، يعني نوروه بالتفاصيل بالتفاصيل على جال هذو اللي راهم يفرسونا في ال CCP. ان شاء الله مرحبا بكم. موديل تقوى كيما قلنا لكم راه متوفر هاوليك. واش راه بقى لنا فيه les couleurs ال jaune. l'essentiel البضاعة راهي كاينه، البضاعة راهي كاينه بقوه. مع الوزارة ان شاء الله باذن الله كامل تلبسوا و300 الف، يعني ما تصيبوه في حتى بلاص. هاي ليك فيه بقى لنا ال jaune هذا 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 bleu. l'essentiel راه قريب يخلص على كل حال، ما بقاش منه بزاف، ما بقاش منه بزاف. البضاعة راهي متوفرة، الوزارة راه قايمة بالواجب إن شاء الله بإذن الله، ما يخصكم والو من ناحية الأسعار، من ناحية كثرة الموديلات. كما قلنا لكم حنايا الهدف تاعنا تعميم لباس الستر في كل مكان، تعميم لباس الستر في كل مكان إن شاء الله بإذن الله. احنا ماناش حابسين، إلى الأمام. سعفونا برك دقيقة برك ونوريكم les modèles. كما قلنا لكم الوزارة راهي قايمة بالواجب. موديل امنية مازال، دوك نوريكم موديل امنية. l'essentiel هام ليك موديل تقوى موديل باش نوريكم la différence باك، la différence في القماش. هذا يجي هاوليك منقط هكذا فرواسي ثانيك، وكاين simple موديل احلام وموديل تقوى. d'accord، على بركة الله. موديل امنية هاولي كاين، راه كاين وفيه les couleurs. موديل امنية هام ليك les couleurs اللي فيه الله يبارك les couleurs ما شاء الله. موديل امنية هام ليك ال manche تاعو و les couleurs هام ليك، راه كل موديل فيه les couleurs، كل موديل فيه اسمه لا. موديل ابرار هاوليك متوفر، الله يبارك بالتوفيق. شكرا بارك الله فيك، مرحبا بالجميع. موديل ابرار في الشباب هاوليك ما شاء الله عليه. السعر تاعو راه غير 300 mille. qualité تاع القماش الله يبارك ما شاء الله. موديل سيرين ما بقالناش منه بزاف. هاوليك la finition تاعو الله يبارك كيما راكم تشوفوا، يعني السلعة راهي متوفرة، السلعة راهي موجودة. جيبوا لنا جلباب لون موحد، كاين اختي كاين لون موحد، كاين كل واحد واش يحب يلبس. الجلابيب راهم كاين بلون موحد مثلا. حنايا كي تجي عندنا للمحل تصيبي عندنا كلش واش راه في راسك كاين. هام ليك جلباب لون موحد يجي بالحجاب، يجي بالحجاب من تحت، هاوليك يجي حجاب الله يبارك عليه، وفيه les couleurs. هاي ليك عادي ردي باك هذاك الاخر رجع لي بلاصتو. ال simple راه عندنا ثاني. مسلم هذاك ديك النهار ما داش الاخرى. عطيتي لي؟ وين درتيه؟ عطيتيهم ليش؟ ها؟ هاني OK. معليش. كاين هذا الموديل ثاني شباب الله يبارك بالحجاب تاعو، اللي يحبوا يلبسوا les tailles كبار. خلي لي موديل امنية في ال gris نجي نديه ان شاء الله. مرحبا مرحبا اختي، راه متوفر اللون ال gris، راه متوفر اللون ال gris، راه متوفر اللون ال noir، راه ال bleu، ال vert militaire كامل كاينين. موديل مروه ثاني هذا الله يبارك عليه، la cape تاعو جاية في الكراب والحجاب يجي في البراده. خويا كي خلاص لكن الموديل يعني اللون oui ان شاء الله، ان شاء الله اختي، ان شاء الله حنا كي يخلصونا نعاودو نجيبو السلعة ان شاء الله. السلعة كاينه ما كاينش مشكل ان شاء الله، ما كاينش مشكل. l'essentiel السلعة راهي كاينه، البضاعة راهي كاينه. العشية ان شاء الله نحط لكم موديل شباب، موديل قمة الله يبارك. بس هذوك الساشيات برك. Bon حسناء راه كاين في لون موحد وكاين في ال deux couleurs، كل واحد واش يحب يلبس. اللي يحب يلبس ال deux couleurs كاين، اللي يحب يلبس لون واحد كاين. L'essentiel راه كاين كلش. محبي ثلاث قطع، محبي الحجاب الشرعي بالإزدان ان شاء الله باذن الله العشية نحط لكم موديل قمة الله يبارك، وال prix في متناول الجميع. كاين جلباب في ال gris simple، في ال gris simple دوك نشوفو، دوك نشوف هاوليك موديل حسناء. اللي يحب في ال deux couleurs كاين، واللي يحب في لون موحد كاين. ال simple في ال gris. ال simple في ال gris، ال gris جبنا اخي ذيك النهار، الله اعلم كاين عملك les couleurs اللي كاين، mais normalement كاين ال gris. صح صدقني هذا صدقني لا جلباب أمنية standard، standard يلبس كاع les tailles. اما couleur اش من موديل والله ما عرفت. موديل سلمى ثاني راهو متوفر. محبي الجلباب بال cagoule هكذا موديل سلمى راهو متوفر، فيه les couleurs الله يبارك، فيه les couleurs. كل موديل راه فيه فايته لا 15 لون، كيما هذا موديل سلمى فيه 13 couleur. اريج في ال couleur وفي ال deux couleurs. موديل حنين راه متوفر. الاخت ال rose بال gris واش من موديل برك، ذكرونا برك الاسم تاع الموديل باش نعرفوا برك. ذكرونا اسم الموديل باش نعرفوا على ما راكم تحكيو. l'essentiel انتظرونا في المساء ان شاء الله باذن الله نحط لكم موديل شباب، موديل حجاب شرعي بالاسدال. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تهلاونا في رواحتكم.